استغباء الشعب المغربي الذي يبقى شعب أخ بالنسبة لنا وشقيق. ما لما نتحدث على هذه الأمور فهو اعتراف ضمني أنهم فشلوا في سياسة واضحة، وهي محاولة عزل الجزائر، وهذا الشيء غريب جدا وغير مفهوم تماما. أنت لا تستطيع أن تعزل بلد بحجم الجزائر، بموقع الجزائر. هذا عايش في الجزائر ولا مش عايش؟ وين عايش هذا؟ هذا الزايلة، هذا الحمار، هذا البغل، هذا المنتن، هذا المخنان، مهما كان ولو يكون صحافي صديقي. هذا الزايلة الحمار عايش معانا في الجزائر او معاكم في الجزائر وعايش في الكرة الارضية ولا وين عايش؟ فهموني عباد ربي، هذا وين عايش برك؟ وين عايش؟ اذا ماكش عايش معانا اسمح لنا، اذا ماكش عايش في الجزائر اسمح لنا. قصدي اذا ماكش عايش في الكره الارضية مش في الجزائر، لانك عايش في الجزائر ولا في لندن ولا في بريطانيا، في امريكا ولا في كندا ولا، المهم راك عايش في الكره الارضية وراك تشوف بعينك شنو صاير. اذا كنت تعيش خارج كوكب الارض، عايش في زحل ولا عايش في المريخ، هذيك اسمح لنا، انا والله اعتذر منك شديد الاعتذار. يا زايله، راك تبع بالاخبار مالي ونيش ماكش تبع مالي، حاشا نعمه ربي، مالي حاشا رزق ربي، راه يتزرق عليكم في الليل وفي النهار، يبولوا عليكم مالي والنيجر، مالي والنيجر، حاشا نعمة ربي، راهم يبولوا عليكم. مانيش نهضر على دول أخرى.